ماذا تعني أسماء الدول العربية باتو؟ أول دولة معانا النهاردة ليبيا، سموها مصريين القدماء ليبيا حسب قبيلة الليبو اللي كانت عايشة بين حدود مصر وليبيا. لبنان اسم قديم مشتق من كلمة لبن وتعني البياض. اليمن تقول الروايات إنها تسمت يمن تيمنا لاسم يمن ابن قحطان. السعودية بيرتبط الاسم بالعائلة الحاكمة آل سعود. بس كده الف عليا، ايه اكتر فاكهة بتحبها؟ وبس كده، سيو.